بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الأمر الخطير والرجل الخطير والشيء الخطير تكثر أسماؤه، ولذلك فليس هنالك أمر كثرت أسماؤه في القرآن كما كثرت أسماء هذا اليوم، فهو يوم القيامة ويوم الحاقة ويوم الصاخة ويوم النفخ في الصور ويوم الفزع ويوم التغابن. فما تكاد صورة تخلو من اسم لهذا اليوم، ولكل اسم مسمى، فكل اسم من أسمائه يحمل معنى يجدده القرآن في قلوب الناس. حينما تسمع القارعة كأنك نائم والناس نيام، إذا ما تستيقظ فهو يقرع أذنيك لكي تفيق، ولا يقرعها مرة. القارعة، ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ طرق بعد طرق، حتى من كان مستغرقا في نوم عميق يردك ويوقظك. فلربما تنام نوما عميقا فتتزلزل الأرض بجوارك فلا تفيق، إلا قرع الآخرة يوقظك ولو كنت نائما نوما كالموت. فهو لا يوقظ فقط النائمين، ولكن يوقظ الميتين وليس النائمين فقط. أيها الناس، إنكم تموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون، وإنها لجنة أبدا أو نار أبدا. الحاقة، ما أدراك ما الحاقة؟ يحق الحق يبطل الباطل، يوم التغابن، غبن عظيم يصيب صدور الناس، والمغبون هو الذي باع الخالد الباقي بالفاني. فليس هنالك غبن من أجل خسارة أبدية سماها الله الخسران المبين، كمن ضيع هذه الأيام ليخسر الخلود هناك. المعارج، معارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجي. كلا إنها لظى نزاعة للشوى. فأسماؤه تزلزل كيان العبد، مجرد ذكر أسمائه. عما يتساءلون؟ عن النبأ العظيم. إذا كنت مسافرا من مدينتك إلى مدينة فجاءك هاتف يخبرك الذي يهاتفك بأن
سوق مدينتك احترق. أنت ليس لك هناك دكان، ليس لي دكان، تستمر، لكن يقال لك احترق بيتك، وجدت زوجتك وأولادك فاحترقوا جميعا. تستمر أم لا تستمر؟ تستمر أم تعود؟ هل تستمر أم تعود؟ طبعا هذه زوجتك وأولادك ومالك، نبأ عظيم ينزل عليك كالصاعقة، ونحن في مسيرنا إلى الله إما أن نكون قاعدين نائمين فسنقوم، وإما أن نكون ماشيين فسنصل. هنا يتحدث عن القيامة، ستقوم. ما لا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين؟ يقومون. قم لكي تعرض على الله، ويعرض حسابك على الله، ويعرض كتابك عليك، وتعرض على الميزان، وتعرض على الصراط، وتوزن أعمالك. قم قم، فلا مجال للجلوس ولا للخمول ولا للكسل. عقلك يطيش، وقلبك في عنقك يكاد يخرج من أقفاص صدرك، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. فما هو حجم القيامة في مشروعك؟ هل يوجد عندك في مشروع حياتك جالسا متحركا قضية القيامة أم لا؟ ما مدى حضور القيامة في حياتك، في فكرك، في قلبك، في حركتك، في معاملاتك، في سكونك؟ ما مدى حضورها؟ فالأمة بقدر استحضار القيامة بقدر استقاماتها، وبقدر تغييب القيامة من حياتك بقدر انحراف الأمة وضعفها. لقد ظل عمر على عهد خليفة رسول الله عاما يمارس مهنة القضاء، لم يدخل عليه رجل، فلما مر عام طوى سجادته ثم قدم استقالته بين يدي خليفة رسول، فقال أبو بكر: لما؟ ألا نؤدي لك ثمنك؟ قال: يا خليفة رسول الله، عرف الناس القيامة وتعلقت قلوبهم بيوم القيامة، وخافوا الوقوف بين يدي الله والعرض عليه، فلم يجرؤ أحدهم خوفا من القيامة أن يعتدي على الآخر، فلزم كل غرزة ولم يتعدى على حقوق الآخرين. فلا نحتاج إلى قضاء ولا إلى محكمة، لا نحتاج إلى قضاء وإلى محكمة. دخل الحبيب صلى الله عليه إلى مسجد رسول الله فوجد حارثة نائما بعد طلوع الشمس، فوكزه بقدمه فقال: كيف أصبحت يا حارثة؟ قال: أصبحت مؤمنا حقا. قال: انظر ما تقول، إن لكل قول حقيقة، فما حقيقة ما تقول؟ قال: عزفت نفسي عن الدنيا فأسهرت ليلي قيام، وأظمأت نهاري صيام، وكأني أنظر إلى عرش ربي بارزا، وكأني أنظر إلى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها،
وكأني أنظر إلى أهل الجنة في الجنة يتزاورون، وإلى أهل النار في النار يتضاغون ويتصايحون. الإيمان بالقيامة رأي العين. قال علي بن أبي طالب: لو نادى مناد أن القيامة غدا ما ازددت يقينا، ولذلك فكل من ظن أن القيامة تكون فقد كفر. فلا بد للعبد أن يكون مع القيامة موقنا، وبالآخرة هم يوقنون وليس يظنون. وإذا سمعتم القرآن يقول: ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين، هنا معناه اليقين. أولم يوقنوا أن بعد الموت بعث، وبعد البعث قيام بين يدي الله في يوم كان مقداره 50,000 سنة، فلا ينفض ذلك السوق إلا بفريق في الجنة وفريق في السعير. قال سلمان: 3 أحزنتني حتى أبكتني، أبكاني فراق الأحبة محمدا وصحبه، أبكاني هول المطلع بلوغ الروح إلى الحلقوم، وأبكاني هول الوقوف بين يدي الجبار يوم القيامة. إلى جنة أؤمر فأهنيها، أم إلى نار يؤمر بها فأعزيها. لذلك يقول تعالى تعظيما لشأن القيامة: لا أقسم بيوم القيامة، ولا أقسم بالنفس اللوامة. وقرن بالقيامة التي تقوم يقينا، وقد أقسم الله بها تبيانا لعظمتها، ثم قرنها بالنفس اللوامة، لأن النفس تلوم صاحبها على التقصير في أعمال تنفعك يوم القيامة. فاللوم إنما يتجه إلى ماذا؟ لوم النفس يتجه إلى ماذا؟ فلا تجد النفس تلوم صاحبها إلا على التقصير في أعمال يوم القيامة. فإذا لامتك على أمور الدنيا: علاش ما درتش ديك؟ لماذا لم تفعل ذاك اللي كتربح كذا؟ لماذا فوتت على نفسك فرصة ربح كذا؟ هذه ليست لوامة، هذه تلومك على من؟ لومها مرتبط بفوات فرص في الدنيا. أما النفس التي أكرمها الله وأقسم بها تبيانا لفضيلتها ومنزلتها، جاءت بعد أن أقسم بيوم القيامة، أي أنها تلوم على التقصير في أعمال يوم القيامة. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة، أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى بلى. أيحسب الإنسان أن يموت ويصير ترابا ثم لا يجمع يوم القيامة؟ في الحديث الصحيح أن رجلا مسرفا على نفسه حينما حضرته الوفاة جمع أبناه فقال: إذا أنا مت احرقوني فاجمعوا رمادي، ذروا ثلثه في البحر، وثلثه في الهواء، وثلثه في الأرض. ففعل الأولاد بوصية أبيه، فإذا جمعه الله يوم القيامة ووقف بين يديه قال الله: لا، ما الذي دفعك على أن تفعل ذلك؟ قال: خوفا من هذا اليوم أن ألقاك على هذه الحالة. وقال العلماء: كان هذا مما لا يعاتب عليه العبد،
أن يعتقد أن لا يجمع في تلك الملة لذلك القوم، كان هذا الأمر مما لا يعاتب عليه. فيجمعه الله فيسأله: ما الذي حدا بك لكي تفعل ذلك؟ قال: خوفا من هذا. فغفر الله له لخوفه الوقوف بين يدي الله. إن الله تعالى سبحانه لا يجمع على عبد خوفين ولا أمنين أبدا. فمن خاف الله في الدنيا وخاف الفضيحة يوم القيامة أمنه الله يوم القيامة. ومن لم يخف الله ولم يخف الوقوف بين يديه خوفه الله يوم القيامة. أيحسب أن لن نجمع عظام؟ بلى، قادرين على أن نسوي بنانا. تسوية البنان، بنان هو هذا الأصبع، بنان. هذه من المسائل العلمية التي قادت أجهزة المخابرات التي تهتم بتتبع الجريمة ومعرفة أسبابها. فسبحانك ربي سبحانك سوى بنان الناس، فلم يخلق أبدا آدميين منذ آدم إلى أن تقوم الساعة بنفس البصمة. فليس هناك مخلوق يشبه الآخر، كل مخلوق نسيج وحده وعالم وحده، وليست هنالك نسخة تتكرر. وقول الناس خلق الله من الشبه 40 هو مسألة شاعت في الناس، لكنه خطأ. ما خلق الله شبيهين أبدا. فالله تعالى ميز كل عنصر خلقه بهذه البصمة التي لم يخلق الله منها مثيلين أبدا، حتى إذا اجترم المجرم جريمة عرف هو ببصمته. لذلك ستبعث يوما يجمعهم الله جميعا فلا اختلاف. فكما توصل الإنسان إلى أن الإنسان لا يشبه النسخة الأخرى قط، فالله تعالى يقول لك: كما عرفتم أن كل مخلوق نسيجا وحده ستجمعون يوم القيامة كل وحده. أنتم وصلتم إلى هذه الحقيقة، وهي حقيقة ستنكشف لكم يوم القيامة، بحيث يحشر كل وحده. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. فرادا بعملك أنت، بإيمانك أنت، بسلوكك أنت، بفكرك أنت. أنت هو أنت، وليس منك ثاني، ليس منك ثاني. فانظر كيف تكون هناك. كنت أقول دائما: الرجولة هنا مستورة بكثير كثير كثير مما يخدع به الناس، وحقيقة الرجولة لا تظهر إلا يوم القيامة. هناك يوم القيامة يظهر الناس، هناك يوم القيامة تظهر معادن الرجال حقا. الرجل حقا إنما يعرف هناك، حينما يزف إلى الله في تلك الأرض في ظل الله تحت العرش. هناك نسوي بنانا، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. إيه؟ أقسم بيوم القيامة،
والنفس التي تلوم صاحبها أن قصرت في أن تأتي يوم القيامة بخير كثير، وأنت لازلت تتشكك. وخلق الله كل إنسان نسيجا وحده ويجمعه يوم القيامة ليقوم بين يدي الله وحده. الله أكبر، ما الذي جعلك تنسى كل هذا؟ ها؟ ليفجر. إذا حدثت الناس عن القيامة من أهل الدنيا اشمأزت قلوبهم، وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. لا يحبون أن يسمعوا عن القيامة مطلقا. يقول لك ما تبدل بشقى. يسألون أيان يوم القيامة، أنتم تحدثون عن حتى تما وربي تما، تما وربي تما يكفر. كاين شي واحد مشى تما وجاب لنا الخبر يكفر. بلغ بالناس ضعف الإيمان بيوم القيامة إلى درجة النكير، إلى درجة التجاهل والنكير. بدت ذلك فاش في أعمالهم، وبدت اليوم تظهر حتى في أقوالهم. أرأيت الذي يكذب بالدين ليس بلسانه، ذلك الذي يكذب بيده من؟ فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام. أعماله تدل على أنه يكذب بيوم الدين. أما اليوم راهم يكذبون حتى باللسان، يقولوا حتى التمام، يسألوا أيانا يوم القيامة. مالك يا سيدي، واش دانا ليوم القيامة؟ ما تبدل سهو بشقا سيدي، خلينا نشطوا الله يرحم لك الوالدين. مالك تكحل علينا هذا المجلس؟ خلينا الله يرحم والديك. لا يحبون سماع ذلك. علاش؟ ليفجر أمامه. الأمل طويل في أن يفجر. الذي يفسد على الناس فجورهم هو تذكيرهم بيوم القيامة. تقول ما تخافش ربي، أعطي غير السكرة، ما تصليش ما تخافش ربي، تخون ما تخافش ربي، تهضر في الناس ما تخافش ربي، تسرق ما تخافش ربي. دائما هكذا، لكن هو لا يريد ذلك. لذلك في قضية الإجهاض اللي كيتكلموا عليها، هم الآن يريدون يعني يريدون أن يباح الإجهاض. علاش؟ علاش؟ لكي تقوم الزانية بالاستمرار في الزنا، لأنه إنما كان يمنعها من الزنا أن تحمل، فإذا حملت عرفت أن المجتمع المسلم لا يقبل ذلك، فهي تتخفى وتذهب لكي تقتله سرا. فهي تريد إذن أن يحميها القانون وكذا وكذا وكذا. إذن ما هو المقصود تاعهم؟ يريدون أن يفجروا. يقول ما تجيبناش الدين سيدي، اش دخل الدين في هذا الشيء؟ هذه مسائل اجتماعية، هذه مسائل تاع القانون وتاع الاجتماع. اش داني للدين سيدي؟ الدين اللي كيحرم الاختلاس ديال الله، هذا الدين كذا. هكذا يفجروا أمامه. يسأل أيان يوم القيامة، فيأتي الحديث عن يوم القيامة. هكذا ماذا يحدث في الكون؟ وأصناف الناس الذين يحبون الآجلة ويذرون الآخرة. الوجوه التي تكون ناظرة وتحظى بالنظر إلى الوجه الكريم، وحق لوجوه تنظر إلى وجه الله أن تكون ناظرة. ووجوه عياذا بالله التي اتبعت الدنيا ونسيت يوم القيامة باسرة، تنزل عليها كل الفواقر والدواهي، تغرق في العرق في يوم مقداره 50,000 سنة، فإذا وضع قدمه على الصراط هوى 70 خريفا في جهنم. يقول سيد ربي سبحانه عز وجل يصف كيف يذهب الإنسان إلى يوم القيامة. الإنسان بلغت التراقي، نائم لا بد أن يقوم. قيل من راقي؟ من الذي يرقيه؟ هل هنالك من طبيب؟ أو الراقي الآخر من يرقى بروحه؟ هل هي روح طيبة ترقى بها ملائكة كرام إلى الملأ الأعلى فتفتح لها أبواب السماء، أم
روح خبيثة يرقى بها الملائكة، فإذا وصلت إلى السماء الدنيا لم تفتح لها فألقيت من السماء، فقرأ قوله تعالى: ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان ساهق. وقيل من راق وظن أنه الفراق، أيقن أنه لا بد راحل. كم ستر على نفسه هذه اللحظة ولم يريد أن يذكرها. اذكر ليش الموت، اذكر ليش يوم القيامة. إذا مات العبد قامت قيامته. تركناه صغير نور هكذا. من راق ظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. هاي المشكلة المصيبة. الذي كان يريد أن لا يذكر الآخرة ليستمر في المعاصي والفجور تكشف له الحقائق، ويا لها من لحظة عصيبة عصيبة. سيد ربي سبحانك يقول: سبحانك فلا صدق ولا صلى. زوجة الصورة لا صدق، لم يصدق بيوم القيامة، فلا صدق ولا صلى. الذي لا يصدق بيوم القيامة لا يصلي، فلا صدق ولا صلى، ولكن كذب. هذا ضد التصديق، كذب بيوم القيامة. ويل يومئذ للمكذبين. كذب وتولى. وتولى هي ضد صلى. تولى عن الصلاة، لم يرد الصلاة، كذب وتولى، ثم ذهب إلى أهله يتمطى. والذي نسي الآخرة وقطع صلته بالناس يعيش دائما متكبرا متبخترا، دائما صبوا أنا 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 إحنا ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. هذو ديالنا، هذو ديالنا، حتى مشوا للمقبرة، وهذو ديالنا، هذو ديالنا، هذو جدودنا، هذو جدودنا. غير في جدودهم ما يكملوش. جاء رجل إلى موسى فذكر 9 من أجداده يفتخر بهم، فأوحى الله إلى موسى قال: قل لرفيقك تفتخر ب9 من أجدادك كلهم في النار وأنت عاشرهم. وأنت عاشرهم. ولذلك سيدنا بيقول: فأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور، ظن أن لن يرجع إلى يوم القيامة. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق، مرحلة بعد مرحلة. تولد صغيرا يافعا شابا جهلا شيخا موتا قيامة رجوعا إلى الله تعالى. هكذا ذهب إلى أهله يتمطى. الذي ينسى القيامة ويقطع صلة الله هكذا يعيش غافلا متكبرا عن ربه ومتكبرا عن الخلق. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. يا للهلاك، هلاك يتبعه هلاك. هلاك عند الموت بعدم التثبيت، هلاك في القبر حيث تختلف أضلاعه، هلاك عند الحشر والنشور يخرج عريانا جائعا عطشانا يقف تحت وهج الشمس يحترق حتى يلجمه العرق إلجاما. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. ثم يعود للتساؤل لمن لم يتفهم ويفهم ويذكر. ويحسب الإنسان أن يترك سدى. خلقناك لكي تلعب وتأكل وتشرب ثم تنتهي القصة. ما أغفلك يا ابن آدم وما أقل عقلك إن كنت لا تفكر بهذه الطريقة. يحسب الإنسان أن يترك سدى. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ما هذا ما هذا. يظلم الظالم ثم يموت. فمن أين نأتي بحق المظلوم الذي لا يستطيع أن يأتي بحقه في الدنيا في زمن اختلت فيه الموازين ولا يعترف فيها إلا بالقوي؟ يحسب الإنسان يترك سدى ثم يعيده إلى النقطة. ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل من الزوجين الذكر والأنثى. أليس من فعل ذلك بقادر على أن يقيم الناس بين يديه في يوم القيامة؟ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
أتستعظمون هذا الأمر؟ أتنسون هذا الأمر؟ أولى لك فأولى يا ابن آدم، يا من ينسى أن الله خلقك من نطفة وصيرك في أطوار في الأرحام حتى صرت رجلا، وقد خرجت من مجرى البول مرتين، ثم صرت تنسى القيامة وتتكبر وتعيث في الأرض فسادا، وتجعل هذه الدنيا عياذا أياما لكي تزيد في الفجور. شاش ركاد، شوف غير كي خلقك الله تعالى وانت تستكثر كيف ستقوم. والبداية أصعب من الإعادة، يبدئ ويعيد كما بدأناكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. نسأل الله تعالى أن يذكرنا بما نسينا وأن يجعلنا من أبناء القيامة، فإن هناك صنفين: أبناء الدنيا وأبناء الآخرة. فمن كان ابنا للدنيا تموت الدنيا يوم القيامة فلا يجد أمه، فأمه هي الهاوية. ومن كان من أبناء القيامة يذكرها ويعمل لها، إذا قامت القيامة سيجد أمه القيامة. يكون من أبناء الآخرة. فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا. يقول سيد ربي سبحانه عز وجل في كتابه الكريم: من أراد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد.